على خير ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل ماناجمنت استراتيجي ديال ايسيس. المهم في الفيديو اللي فات كنا ذكرنا الفرق ما بين هاد لي استراتيجي. يعني قلنا الفرق ما بين الكوربوريت استراتيجي اللي قلنا كتركز على بليزيور دومين داكتيفيتي، والبيزنس استراتيجي كيركز على واحد لو دومين داكتيفيتي. دونك هنا غادي نشرحوا كل حاجه مفصله، نشوفوا هاد الكوربوريت استراتيجي من بعد البيزنس استراتيجي، ونشوفوا كذلك لا استراتيجي فونكسيونيل. بالنسبه للكوربوريت استراتيجي او ما يعرف بلا استراتيجي جينيرال دو لونتربريز، يعني كيبقى المفهوم اللي كنداولوه بزاف هو هاد الكوربوريت استراتيجي. Il concerne le schéma et le périmètre de l'organisation dans sa globalité. يعني هاد لو كوربوريت استراتيجي متعلق بلو شيما وكذلك بلو بيريمتر، يعني بالمحيط ديال هاد لورغانيزاسيون ككل، الى مانيير دون تيل اجوت دو لا فالور ا سي ديفيرون اكتيفيتي. يعني هاد كوربوريت استراتيجي كذلك هي طريقه، يعني طريقه اللي غنتبعوا باش نزيدوا من لا فالور، يعني من القيمه ديال هاد لي ديفيرون اكتيفيتي اللي كتمارس هاد لورغانيزاسيون. À ce niveau, la stratégie permettra la détermination du domaine d'activité dans lequel l'organisation désire offrir. Donc, la stratégie de la corporate strategy permettra la détermination du domaine d'activité. يعني من خلال هاد corporate strategy كنقدروا اننا نحددوا داك لو دومين داكتيفيتي اللي بغات لورغانيزاسيون تحل فيه. باش ما تخلطوش هنا، باش نوضح لكم اكثر. دابا واحد لونتربريز هي خدامه فواحد لو دومين داكتيفيتي. الا بغينا كوربوريت استراتيجي امتى غادي نلجؤوا ليها؟ فاش نبغوا نحلوا واحد لو دومين داكتيفيتي، يعني لو دوزيام دومين داكتيفيتي اللي بغات هاد لورغانيزاسيون. دونك هاد كوربوريت استراتيجي هي اللي كتحدد لينا داك لو دومين داكتيفيتي الثاني مثلا، يعني لو دومين داكتيفيتي جديد. Il s'agit de l'orientation du portefeuille de couple produit-marché, de la détermination de ce que l'organisation doit faire pour mettre en pratique cette orientation. يعني هاد corporate strategy هي متعلقة بواحد l'orientation du portefeuille de couple، يعني بواحد التوجه ديال portefeuille de couple، يعني هو واحد التوجه ديال واحد الزوج مكون من produit marché. De la détermination de ce que l'organisation doit faire pour mettre en pratique cette orientation. يعني هاد لو كوبل اللي قلنا كيحدد شنو كيتوجب على هاد لورغانيزاسيون دير باش تحط هاد لي زوريونطاسيون، يعني هذاك التوجه في موضع التنفيذ. دابا غادي نشوفوا الحاجه الثانيه اللي هي لا استراتيجي بار دومين داكتيفيتي، اللي كنقولوا لها البيزنس استراتيجي. هي واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك، كما ديجا قلت راه كتركز على واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك. يعني هذا البيزنس هو واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك اللي كنرمزوا ليه بلوداس. correspond à un groupe de produits qui se partagent des ressources identiques. يعني هاد لوداس كيشكل واحد لو جروب، يعني واحد المجموعه من لي برودوي qui se partagent des ressources identiques، اللي كيتشاركوا في دي ressources، يعني نقدروا نقولوا دي ميم ressources، يعني مصادر متشابهه. نعطيكم مثال، مثلا بحال الجوده او سنترال. جوده وسنترال كيتشاركوا في لي ميم ressources كوم ماتيير بروميير الحليب. كيمشيو كيشرو الحليب من عند نفس الفلاح مثلا، ولا في الاخر كيختلفوا غير في السميه. واحد كيعطينا الحليب ديال سنترال، واحد كيعطينا الحليب ديال جوده. في الاخر حليب كيتبدل يعني كيتبدل غير في السميه. ليت كونتر لا ميم كونكورون، يعني كيتقاتلوا في نفس المنافسه. كنشرح لكم نفس المنافسه بحال نيت هاد جوده وسنترال مثلا نقولوا راه عندهم لا ميم كونكورون، حيتاش دايرين لا ميم برودوي كيتبدلوا غير في السميات. يعني انت مثلا بحال شريتي من سنترال بحال شريتي من جوده، عندك نفس الحاجه، المهم حليب. qui peuvent être inclus dans une même stratégie، يعني نقدروا ندرجوهم في لا ميم استراتيجي. يعني هاد لي دونتربريز اللي كيستعملوا لي ميم ريسورس
يعني غتكون عندهم لا ميم كونكورون. دونك من هنا نستنتجوا بلي غيستعملوا نفس لا استراتيجي. لا استراتيجي اللي غيستعملها اللي غيستعمل هاد لونتربريز نفسها غتستعملها لونتربريز الثانيه، حيتاش عندهم كيتشابهوا في الاصل في ريسورس، عندهم دي ريسورس ايدونتيك. C'est une sous-partie de l'organisation. يعني هاد لوداس هو واحد الجزء من l'organisation à lequel il est possible d'allouer ou de retirer des ressources de manière indépendante. يعني نقدروا اننا نخصصوا هذوك الموارد او نسحبوهم بواحد لا مانيير انديبوندون، يعني بطريقه مستقله qui correspond à une combinaison spécifique de facteurs clés de sexe اللي كنرمزوا لهم بال FCS. دونك هنايا اللي بغاو يقولوا لك راه هاد لوداس يعني هاد لو دومين داكتيفيتي كيتميز بواحد لا كومبينيزون سبيسيفيك، يعني بواحد المزيج خاص. هاد لا كومبينيزون متكون من دي فاكتور كلي دو سيكس، يعني من عوامل النجاح. هاد لي فاكتور هما عوامل النجاح. دونك هاد لوداس من المميزات ديالو انه فيه واحد لا كومبينيزون، يعني واحد المزيج فيه بزاف ديال لي فاكتور كلي دو سيكس. هنايا غادي تشوفوا فيه دي زيكزامبل ديال دي زونتربريز اللي عندهم واحد لوداس، يعني واحد لو دومين داكتيفيتي اللي داخلين في البيزنس استراتيجي. دابا غادي نكملوا في le business stratégie. Il consiste à identifier les facteurs clés de sexe sur un marché particulier. يعني في هاد البيزنس استراتيجي كيخصنا نحددوا هادوك لي فاكتور كلي دو سيكس، يعني نحددوا هادوك عوامل النجاح في واحد المارشي بارتيكولير، يعني في واحد المارشي معين. كيفاش؟ par définir comment un avantage peut être obtenu par rapport aux concurrents. يعني خصنا نعرفوا كيفاش غادي نكتسبوا هاد واحد لافونتاج كونكورونسي بالمقارنه مع الكونكورون ديالنا. يعني حنا خصنا بحال قلتو كاين واحد المنافسه حتى في كيفاش غادي يكون عندنا دي زافونتاج اكثر من داك الكونكورون ديالنا اللي كاين في لو ميم مارشي. et de savoir quels nouveaux marchés peuvent être identifiés aux concurrents. يعني هنا خصنا نعرفوا هادوك لي مارشي او لا هادوك لي نوفو مارشي اللي ممكن اننا نحددوهم pouvant être identifiés ou construits او لا نبنيوهم. À ce niveau, la stratégie permet de définir comment l'organisation doit s'y prendre pour faire face à la compétition. يعني هنا لا استراتيجي كيخصها définir comment كيخصها تورينا كيفاش هاد لورغانيزاسيون غادي تواجه لا كومبيتيسيون، يعني غادي تواجه المنافسين ديالها au sein du domaine d'activité، يعني اللي كاينين معاها في لا ميم دومين داكتيفيتي او لا اللي كاينين معاها في لو ميم سيكتور اللي فاش كاينه. Il peut s'agir d'un avantage compétitif de coût, d'une différenciation, d'une focalisation ou d'une niche de marché. يعني هنايا هاد لافونتاج كونكورونسيال او لا افونتاج كومبيتيتيف، يعني نقدر الميزه تنافسيه تقدر تكون هنا سيغ لو كو، يعني في الثمن، تقدر تكون في واحد الاختلاف ديفيرونسياسيون او لا في واحد الفوكاليزاسيون، يعني في واحد التركيز، ودون نيش دو مارشي، يعني الموقع اللي فاش كنتواجدوا فيه في المارشي. هنا في الاخر شارينا واحد السهم استراتيجي كونكورونسي، راه قاصدين بها بلي البيزنس استراتيجي هي واحد لا استراتيجي كونكورونسي، يعني لا سينونيم ديالها. دابا لا استراتيجي فونكسيونيل elle consiste à assurer la mise en œuvre des stratégies globales et des stratégies par domaine d'activité. يعني هاد لا استراتيجي فونكسيونيل شنو هي الخدمه ديالها؟ هي كتضمن لنا لا ميز اون اوفر، يعني كتضمن لنا التنفيذ ديال لي استراتيجي جلوبال. لي استراتيجي جلوبال كيقصدوا بها هنا كوربورات استراتيجي، يعني النوع الاول اللي شفنا. دونك كتضمن لنا ديالنا التنفيذ ديال هاد كوربورات استراتيجي اي دي استراتيجي باغ دومين داكتيفيتي، يعني كتضمن لنا التنفيذ ديال لا استراتيجي باغ دومين داكتيفيتي اللي هي البيزنس استراتيجي
et ce spécifiquement pour chaque fonction de l'entreprise. يعني كتضمن لينا التنفيذ ديال هاد لي دو استراتيجي في اي فونكسيون كاينه في هاد لونتربريز، سواء كانت ماركتينغ، برودكسيون، ديستريبيسيون etc. À ce niveau, la stratégie vise à mettre profit et intégrer les compétences distinctives et les capacités de l'organisation pour chaque des différentes fonctions qui la suivent. يعني هاد لا استراتيجي الهدف ديالها هو mettre à profit et intégrer les compétences distinctives. يعني هاد لا استراتيجي كتهدف باش انها تعزز وتدمج من دوك المهارات والقدرات ديال القدرات المتميزه ديال هاد لورغانيزاسيون بالنسبه لكل فونكسيون. يعني شاك فونكسيون كاينه في هاد لورغانيزاسيون اللي كدير هاد لورغانيزاسيون. دابا غادي نشوفوا لي نيفو دو لا استراتيجي. هما اللي شفنا غير حطيناهم هنا في واحد الخطاطه. كاين لا استراتيجي جينيرال، كنقولوا استراتيجي جينيرال اولا كنقولوا كوربوريت استراتيجي. هاد لا استراتيجي هي واحد لا استراتيجي ديال لونتربريز، يعني ديال لونتربريز كامله. كاين عاوتاني لا استراتيجي داكتيفيتي او ممكن نقولوا البيزنس استراتيجي. هاد لا استراتيجي متعلقه بواحد لو دومين داكتيفيتي. لا استراتيجي فونكسيونيل اللي هي متعلقه بواحد لو ديسيزيون اوبيراسيونيل. هنا نكونوا سالينا هاد الشابتر الاولى. نلقاكم في الفيديو الجاي اللي غادي نبداو فيه في الشابتر